مع الطبيعة تجلت فيه روح الإنسان، ومع يلا. غريب. يلا. ما تفيض به الطبيعة والبشر ليحملها هو، مانحا الروح فيما كان بلا حراك. لبرنامج MBC في اسبوع، عماد العضايلة. نسيت حالي وين انا. ومع الجمال حلقت بداخله احاسيس الفنان في معادلة يا عن عرضك، قلت فيها هي مرتين، هي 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 انا عن عرضك، قلت فيها هي مرتين، هي هي هي. قسما بالله قلت فيها هيك مرتين، اخر شيء قلت فيها هي. ما بين ما تفيض به الطبيعة والبشر. هي.